شلونكم؟ شخباركم؟ عساكم بخير يا ربي. طبعا اليوم طلعه اني والعائله، طبعا كالعادة ما يصير يطلعون، بس قلت اصور وياكم واسلم عليكم من داخل السياره. اليوم مو اني دا اسوق، اكو حد يسوق. فماخذه راحتي، يعني دا اصور. جو حلو عندنا وحار، ما اعرف اذا صوتي عالي لو لا. حلو، حتى اذا اريد هنا اصور لازم اني اقطع، لانه مثل ذاك اليوم يطلع حقوق نشر. وهنا صورت، بس قلت خلي اسرع لكم الفيديو لانه بس انه بدنا نتفرج، فما له داعي يكون الفيديو كلش طويل. فشفتوا هاي اللي رفعتهم بيدي، هاي تقاسيم اللي تكون للمجرات اذا ناويين تخلون بيها فد شغلات. هنايا تكرمون الشحاطات والاحذيه الصيفية اللي بنزليها. وهنا الأحذية الرجالية. أنا حكيت بالفيديو بس لأنه تعرفون حقوق طبعا النشر فاتحين أغاني بالمول فما نقدر. طبعا هذا المول يعني مو مول شلون لل shopping الملابس وأحذية وهاي السوالف، لا لا، هذا توك مني اللي بيه كل شيء. المهم هنا قسم مثل مو ال cosmetic، يعني الاكسسوارات او هيك سوالف، منتجات. هنا احنا لازم اني كل ما اجي لل توك مني، ادخل هذا القسم، خصوصا من على ايدكم اليمنى وين يروح؟ يم الحب. وشنو هو الحب؟ طبعا شغلاتنا، منتجاتنا، الميك اب وهاي السوالف. هنا انواع الاصباغ الشعر وهاي السوالف، يعني كل اللي احنا نحتاجه، احنا فريق شو اسمه، شو يسمونه، النسوي غلسوا يعني عادي. المهم هنا هاي الكاترس، هذا ال stand كله كاترس، واللي بصفة اللومينا اللي دائما اقول لكم عليه اللي هو هذا اللومينا الفنلندي. بس هذا دا اتفرج، هاي اكو حمر جديدة نازلة بكاترس. أنا حمر كاترس صراحة مو كلش أحبه، لأنه ما تدوم هواية يعني وقت طويل، بس حمرهم حلوة بصراحة، وما يعني شلون نقول ما تقشر الشفة أو هاي، لا لا، كلش حلوة. بس إنه قلت لكم ما تطول، يعني لازم الحمرة بجيبكم وكل كم ساعة تسوون. أنا ما بصراحة يعني أنا ما أحب إنه أنا طالعة وأطلع وهالسوالف. وهذه الحمر اللي منزليهم ميبلين طبعا تجنن، خصوصا هذا اللون رقمه 25 يا بنات، يجنن يجنن يجنن، جربته ابد ما يروح. بس اريد بس انا مخليها حمراء اصلا. وهنا طبعا جربته، قلت حتى اشوف وتشوفون اللون شلون يكون. طبعا يمكن بالكاميرا مو كلش واضح مثل بالحقيقة، كلش لونه حلو. انا احب هاي الالوان اللي تكون بصلي nude، هاي السوالف كلش حلو. واذا تسألون اشتريتي؟ لا طبعا ما اشتريت، لان انا عندي كومة بمعنى، يعني بكل معنى الكلمة عندي كومة، كل انواع الحمر. اللون يجنن. وهنا دا اقول لكم كلش wow وتجنن، رقمها 25، لا تنسون، من ميبلين، تجنن تجنن. وهنا بقية الألوان، يعني حبيت إنه أني أجربهم بصراحة، بس إنه ما شايلة وياي كلينكس، وهنا مو موجود كلينكس، فشوية صعب يعني لون فوق لون، فما راح تعرفون أصلاً الألوان. هنا بصفة هذا ال stand، هذا stand، اسنس. أني من النوع اللي كلش كلش أحب اسنس، طبعاً رغم هو أرخص من ميبلين، بس إنه، بصراحة منتجاته كلش حلوة بصراحة يعني. وهنا دا أشر لكم هنا هاي الموجودات الجدد، أرجع وأكد لكم، سعرها 13. هنا طبعا ما شامل التخفيض، هذا التخفيض على الماسكارات، اللي هن ذولا، اللي هن ذولا، اللي هم ذولا يعني. غلسوا. هاي الماسكارا اللي قلت لكم عليها السوداء اللي كانت عندي، طبعا اللي ما حبيتها، وهاي اللي صفها صديقتي قالت لي عليها تقول زينه، رغم هي اللي نصحتني بالسوداء وطلعت مو حلوه، فلهذا قلت لها بعد ما اجرب اي شيء تقول لي. هاي الالوان اللي بيها، وهاي السود اللي بيهم. المهم انا ما حبيتها بصراحه، ماسكارا Essence واقطع مثل ما يقولون. المهم هنا دائما Essence تخلي بال stand اللي فوق اللي هو هذا هسه اللي اشوفكم مجموعة جديده. هذا يخبل مثل المرطب للشفه مثل ما تشوفون هنا، وهذا البلاشر بلمعه glitter يموت يموت. وهذا بصفة primer مثل ما تشوفون بيه حبيبات، طبعا ما جربته لان ما لقيت بيه tester، البقية بيهم tester. وهذا ال Fix Plus اللي هو اخر شيء اللي هو هذا هسه اللي انا دا اشر عليه. وهنا هذه الحمرة اللي اول شيء يجنن تجنن، وسعرها اعتقد 3. جربت هاي الحمرة اللي هي هذه فدشي يعني كلش wow بصراحة. يعني تندمت ما جبتها لأن سعرها لا شيء، إنه هي تقريبا 63 سنت. lip oil sorry. فهالمرة من أروح لازم أجيبها بصراحة، لازم أجيبها، ومو أجيب واحدة، لازم أجيب أكثر من واحدة، لأن أنا الشغلات اللي أحبها أحب أجيب منها كم واحدة، ومو شرط تفتحوها، إذا ما فتحتوها ما عليها أي شيء، تبقى جقد ما كان. بس من تفتحوها تحسبون على اللي هو مكتوب على شلون العلبة ومفتوحه، مثلا 6 اشهر او 12 شهر، من يوم اللي فتحتوه راح ينحسب الوقت. وهنا اني دا امسي عليكم حتى لا تقولون وينها هويدا. هنا يا اني طبعا ندخل بقسم الالعاب. جوجوتي قلب بنيتي، هسه تجيني سوس وتقول اطبخها. بنيتي هذه بنيتي الجميلة. فاخذت لها العاب، اخذت لها من هاي لونها البرتقالي، ما احكي لكم تخبلت عليها، تموت على هاي الالعاب، وتباوع علينا يعني لعبوني. ما اقدر اكمل. يصير ابعد هذا راسا على السريع. اطلعش تنتظر. ترى يتحرك. عجبتني هاي اللي خلوها فوق السيارة تفيد. ولهنا حبايبي انتهي بلوجنا. احب اقول لكم مع السلامة، واشوفكم فيديو جديد، واتمنى ما تنسون ال like والمشاهدة وال share بين الاصدقاء، وحتى قناتنا تكبر بيكم. شكرا لكم وحسن المتابعة، وشكرا لكلامكم الحلو واللي متابعيني، شكرا جزيلا من القلب، والقاكم فيديو جديد. bye bye.